أهلا بكم أعزائي مع اسم من الأسماء الجميلة في واحة المعرفة. معنى اسم كيندا. اسم كيندا هو اسم علم مؤنث من أصول عربية مشتق من الفعل كندا الذي يعني الثبات والرسوخ، ويشير الاسم إلى الفتاة القوية والثابتة في شخصيتها والتي تتميز بالصلابة والصبر. حكم التسمية باسم كيندا. لا حرج في التسمية باسم كيندا، فهو اسم حسن ومعناه جميل، ولا يدل على أي معنى مكروه أو محرم في الشريعة الإسلامية. صفات حاملة اسم كيندا. تتميز حاملة اسم كيندا بالعديد من الصفات الإيجابية، منها الثبات والرسوخ في الشخصية، الصلابة والصبر، القوة والعزيمة، الإقبال على الحياة والتفاؤل، مصدر سعادة وبهجة لمن حولها، الرقة والهدوء والنعومة، شخصية قوية واثقة من نفسها، شخصية جذابة ومحبوبة من الجميع، العفوية وعدم محبة التصنع والتكلف، حب الموضة والأزياء والجمال، الذكاء والفهم وسرعة البديهة، حب القراءة والرسم والإبداع. هل تجد هذه الصفات تتطابق مع من تسمى باسم كيندا؟ وما هو الاسم الذي تريدون أن نكتب لكم عنه في المرة القادمة؟ شاركونا بتعليقاتكم. دمتم في أمان الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.